مفيش منبر مفيش منبر لو سولوا بعدك شلونكم ماجورين؟ ولا مزين؟ لا صبر ما هو؟ يجي قدام وين؟ الناظرين هذا الصور هاي
واحدة موجود حتى كثير لا مسلمين حياكم الله اهلا وسهلا على الجناب زايد اشرفي اهلا وسهلا
خلي شعرها لا سيارة نادر هاي الجمعة ماشي قبل له ايش قاعد الله يبارك سهل قلبي هلا بيهم هلا بيهم هلا بيهم هلا بيهم بارد هلا بيك هلا بعد روحي اشرب طبيعي جايه اشرب طبيعي جايه يا زين يا زين ويا هلا وكل هلا تنقر هلا هلا طبيعي طبيعي سكته والله سكته مشيني ما حكيت يا ولد
وين ابو الطبيعي؟ اشرب طبيعي زاير نبيل يلا اخوي شلون تبي؟ راس ثاني كنا نبيل راس ثاني بالنسبه للبقره وين احمد؟
الشارع عندنا سيارة نادر. أي يوم تروح 100 جنيه تروح.
أنصار واحدة ممكن حتى كثير. هو اللي يخش رسمي. لا رسمي. موت موت تعليت انا وين اروح بعد؟
حياكم الله، اهلا وسهلا على الجوار زايد اشرفي، اهلا وسهلا. وين بعد من اليوم؟ ثلاثة ايه وين بعد؟ ها؟ الماضي هاي متعشل ما فيش منبع ها؟ ما فيش منبع وصول له بعدك
معكم ماجورين؟ ولا مزيان؟ لا صبر ما هو؟ اي قدام وين؟ الناظرين. لا انفار واحدة موجود حتى كثير. مو اللي خوش مين؟ لا مش مين. حياكم الله، اهلا وسهلا على الجوار الكريم. زايد حسبك